ويجعلك نقص بين الرجال، ما بيجي منك الا الاذى. انت شو قصتك؟ شو بك عفورة؟ خير شو بك؟ انت بيجي من وراك الخير. انت 30 مليون خبط لزق روحت علي. قومي عفورة قومي غسلي وشك، انت شايفة منام؟ لا مو منام، جاني الالهام ونقلني اياه للرقم وسمعته مثل هلا مالي سمعانتك بالضبط. رقم ايش؟ رقم النمرة الربحانة تبع سحب راس السنة. لك انت عمرك ما سحبتيها نصيب حتى تربحي؟ ايه انا ما بسحب فعلا الا اذا كان في ضمانات، وهلا كانها شوي شوي على شعرها. طيب وانا هلا شو اعمل يعني؟ تريديني اقوم انتحر لاني شخرت يعني؟ لا ما بدنا نكون بمصيبة نصير بمصيبتين. هات هات من عندك ورقة وقلم لسجل الرقم احسن ما انسى، بركي لعل وعسى. عجوة عجوة، وبكره بتروح بتعمل عملية الزوائد الأنفية تبعها. هلا شو جاب الزوائد الأنفية على بالك بعد نص الليل؟ نور اشكرك، راح علينا 30 مليون ليرة. 30 مليون ليرة من وين؟ نزل علي الإلهام وقال لي على رقم النمرة الربحانة. وإن شاء الله نسيتي الرقم. لك ليش أنا لحقت اسمعه؟ لسه ما حكوا الرقم، كنت حضرتك عم تشقه. يبليني بقتلي، إن شاء الله بيدعسني قطار. لك أنا غبي، مو بس غبي، بدي حرق حرق بمازوت، مو بمازوت، ببنزين. سلامة قلبك عجوة، النمرة كلها و30 مليون فدا رجلك. لك شو فدا رجلي؟ شو هالحكي اللي عم تحكيه؟ قال فدا رجلي، بتعرفي لو ربحنا 30 مليون وين صرنا؟ كنا صرنا فوق الريح. ايش بعرفني بقى عجوة، صار اللي صار، شو نعمل؟ رجعي نامي، نامي اغفلي. لك ما بحسن، طارت النحوسة عجوة. لك غطي وشوفي المنام. لك عم اقول لك ما بحسن، شو على كيفي؟ لك شو على كيفي؟ بالصرباية بدك تنامي، نامي وليه؟ بركي زبطت. عفورة عفورة، أنا رايح، بدك مني شيء؟ يسار. عجوة عجوة، قوم قوم. شو جاك الإلهام؟ خلصنا بقى عجوة، لسه ما نسيت. طيب ارجعي ارجعي نامي، بركي بيجيك الإلهام. ما بيجي الإلهام بالنهار. لك إيه بيجي، شلون ما بيجي؟ لا تقولي ما بيجي الإلهام. خلص بقى عجوة حبيبي، ما لنا نصيب. لك لا تقولي ما لنا نصيب، انت جربي بركي اجاك الإلهام. هلا أنا بدي ضل نايمة ليل نهار مشان 30 مليون ليرة؟ ما عاد بدي إياها. طبعا طبعا ما بقى يرجع الإلهام، لأنك بالأساس انت مو سائلة عنه بنوب. لا مو سائلة عجوة، بس ما عم أحسن نام، شو أعمل يعني؟ روحي روحي جيبي لنا رغيفين خبز من عند أمك. ما بدي، هلا بتبهدلني على هالصبح. ايه معلش، امك وبتمون عليكي، لا تحطيها حجه. لك حبيبي الحكي ما عم يجي علي، انا عم يجي عليك، وانا ما بطيق حدا يحكي علي. لك حماتي هي حماتي ومثل امي، بتمون تقرف رقبتي كمان، لا تعملي لي اياها حجه، احلقي. يا فجري لما تطل لون بلون الفل، صحي عيون الناس حبيبي قبل الكل. مع انه اللي فايت بيسلم، بس مو مشكلة. صباح الخير. صباح النور. مع اني مالي عاملت لك شيء، بس مو مشكلة. ممكن افهم ليش عم تتجاهليني؟ ميسون، ضايق اخلاقي، مالي حسنانة احكي مع حدا، وروحي واصلة لراس مناخيري، حلي عني ونقطة انتهى. إيه ليش امي؟ خسرانة 30 مليون امبارح. صباح الخير مرت عمي. صباح البطيخ. ايه مع اني مو عامل لك شيء مرت عمي، بس ممكن افهم ليش؟ اشرحي له. امي خسرانة 30 مليون امبارح. 30 مليون؟ ايه 30 بطيخ، 30 مليون. لا يا مرت عمي لا، هيك بدك تخليني اخذ منك موقفها. العمى موقف فوق حقه دقه وفور قرقه تقالي. لك بعد كل هالتعب يا مرت عمي حتى جنيتي هالفلوس يجوا نصابين ينصبون عليكي. لك شو عم تخبص انت؟ انو نصابين هدول؟ شيت الطاولات الخضراء، حساة الحضارة وطفل التقدم. لك شو عم تخبص؟ اني طاولات خضراء هي؟ لك طاولات القمار، ولا كنتوا عم تلعبوا على الارض يعني؟ مع انك مهندس وبتفهم، بس ريتك تلعب بالاربعة وراسك الخامس. لك انا بفرنك ما بغامر حتى غامر بمليون. مليون؟ هلا كانوا 30. معلش امي احكي قدام بلبل، بلبل صهرك ماله غريب. شلون خسرتيهم اذا ما خسرتيهم مثل ما قال لك؟ شلون؟ قولي قولي امي معلش. اجاني الالهام اخر الليل ونقلني رقم البطاقة الربحانه، بس الله لا يوفقه الربال، راح شخر باخر لحظة وروح علي اخر رقمين. لك شو هالخزعبلات مرت عمي؟ يعني هلا اذا حلمتي خلص ربحتي؟ ما كل اللي ساحبين بطاقات بيكونوا عم يحلموا اليوم. لك انا مالي ساحبه ولا بحياتي سحبت. انا لو ساحبه كنت قلت لحالي يا بنت انت شايفه منها، بس مالي ساحبه. هذا اللاوعي تبعك عم يحضك يا مرت عمي. نبيل ما بسمح لك تحكي معي هيك بنوب، انا اوعى منك ومن غيرك. انا لو ما كنت واعية كانوا اكلوني من زمان. بلا اللاوعي، خلينا نسميه العقل الباطن. okay نبيل، خلينا نشرب فنجان قهوة بعدين بتعطيها لامي محاضراتك. بعمل محاضرات للي خلفوا. رايحة افتح. عم تضحك. صباح الخير امي، ايدك يا بوسه. خدي امشي اياها، شو بدك؟ شو يعني اجا جاي لعندك بكون بدي شيء امي؟ ما بتجيني انت قبل الضوء الا ما يكون باعتك للشحاده، شو بده؟ هو بيحسب حسابك ب10 ملايين وانت قاعدة عم تحكي عليه شي طالع وشي نازل. يا لطيف يا امي يا لطيف، على قد ما بحبك على قد ما بتكرهي. 10 ملايين ايش؟ اجا ربحنا الجائزة الكبرى. اذا شو اجا ما اجا امي؟ على شعره كنا ربحناها. اوف، شلون بقى؟ اجاني الالهام وقال لي الارقام. معناتها انحلت. لا ما انحلت ولا شيء امي، لانه عجاز شخر وما خلاني اسمع غير اخر رقمين. لك يسلم لي هالالهام، مو رايدني اخسر، ترك لي رقمين عندك. انت عن شو عم تحكي امي؟ ليكي الاربع ارقام الاولانيات انا سمعتهم، بقي الرقمين شو هن هيفا؟ شو بيعرفني؟ شو شايفتيني متذكرة هلا امي؟ يقطع عمرك صحيح، لكن الالهام وقت بيجي بينقلك شيء احتفظي فيه، ابقي بذاكرتك، مو تنسيه. عبس، مو عبس، لا مو عبس، نقاكي من بين كل العالم الالهام. ايه مو مشكلة امي، عجاج بيكون متذكر لانه ذاكرته قوية يا عجاج. روحي لك جيبي لي الرقمين من عجاج بسرعة. ايه امي اعطيني من عندك رغيفين خبز. ما راح اعطيكم خبز، تعي انت وعجاج افطروا عندي، عازمتكم. عن جد امي؟ ايه. ايه بسرعة جاي. ناطرتك. شو رأيك؟ قلت لك خزعبلات وحكي فاضي. احلام الثروة دائما تراود عقول المسحوقين. طيب بركي في شيء من الصحة بالموضوع، ما سمعت الحيثيات؟ لك بلا حيثيات بلا بطيخ، الموضوع مرفوض تماما، ما له اي اساس علمي. ليش ما له اي اساس علمي؟ هي الحاسة السادسة لهلا ما اكتشفوا لها اي اساس علمي. حكي فاضي، كل خزعبله من الخزعبلات ببلشوا بيحكوا عنها علميا مشان تنباع الكتب بالبسطة على اساس مشعوذة. يعني مصادفة امي حلمت باول اربع ارقام واختي هيفاء حلمت باخر رقمين؟ لك عجاج وربال طول عمرهم بيشخروا، واحد بيشخر بالاول والثاني بيشخر بالاخير، يعني ما في اي شيء غير عادي في الموضوع. ما بعرف، ما بعرف ليش هالمرة قلبي حاسسني انه القصة مو مجرد حلم. مجرد حلم؟ إيه ما في انسان بيسحب بطاقة يا نصيب لو ما عنده حلم انه يربحها. امي ما بتسحب، بحياتها ما سحبت، لو بتسحب كنت قلت لك، بس ما بتسحب. امك بخيلة، ما عندها استعداد تضحي ب 300 ليرة بالهوا، وبنفس الوقت 30 مليون عاملة ضغط على العصبة. من جهة خايفة تشتري وتخسر، ومن جهة تانية خايفة ما تشتري وتربح، مشان هيك ما عرفانة تاخذ القرار اللازم. شو قصدك من هالحكي؟ العقل الباطن عم يوجد له مبرر مشان تدفع 300 ليرة من غير ما تنجلط. انت ما بتعرفها لامي، امي ما بتدفع 300 ليرة هيك، شو مفكر يعني؟ بكل الاحوال انا ماني مستعد امن بخرافة مجرد انه امك حلمت. ما بعرف، شو ما بدك تقول عني قول، بس قلبي حاسسني انه في 30 مليون ليرة جايين على الطريق. لك وين راحت؟ لك شو هالطرماخ تبعي؟ وين حطيتها أنا؟ تروحي قتل يا عفرة، لك وين حطيتيها؟ بتشوف الحمار عم يدق كمبيوتر قبل ما تشوف الرقمين، شو مجنون أنا؟ ليش عجوة؟ ما بدك أمي تربح يعني؟ لا تربح حلال عليها، بس بتقرط علينا حصتنا. حصة ايش؟ حصتنا بالجائزة الكبرى، نحن معنا رقمين وهي معها 4 أرقام، يعني نحن قلنا الثلث وهي إلها الثلثين، يعني قلنا نحن 10 ملايين. عجوة، بس إجا ما عرفنا ال4 أرقام اللي معها ما بنستفيد شيء حبيبي. حبيبتي لا تاكلي هم بنوب، أنا بكرة رح دعبل لك كل الأرقام اللي بتنتهي بال29 وراح أشتريها، إلا ما تربح وحدة من بيناتهم الجائزة الكبرى. لك حبيبي في مليون نمرة بينتهوا ب29، إجا مو أكثر من هيك، ونحن حق نص بطاقة ما معنا نشتري. بنحط عليها شروط. شروط إيه؟ بنخليها تكتب لنا سند أمانة ب10 ملايين ليرة، إذا ربحت الورقة بتعطينا ال10 ملايين، بنعطيها السند، إذا خسرت الورقة ولا قدر الله يعني بنشقه للسند. ايه قوم قوم حاجة خلاص، قوم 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 روح قول لها هيك. لا لا ما بدي روح، بدي خليها تيجي لهون، بدي زلها، بدي برمطها، بدي نشف لها ريقها، بدي شنطتها، بدي نام. نبيل نبيل نبيل. خير مرت عمي، شو في؟ إلك ولا للدين؟ خص الدين مرت عمي. أنت ذكي وبتفهم وإنسان طيب كثير وريبال بيحترمك كثير. شكرا مرت عمي. سرق لي الورقة اللي مسجلة عليها الرقم، روح اقنعه يرجع لي إياها. رغم اني ماني مقتنع بكل القصة بس كرمالك رح روح مرت عمي. روح قبل ما يضيعها. لك مرت عمي طالما سرقها معناتها مو مشان يضيعها، مشان يحتفظ فيها. الله لا يوفقه. يا ماما يا ماما، إن بعض الظن إثم، بركي مو هو اللي أخذ الورقة، بركي أنت مضيعتيها. لك وين بدي ضيعها؟ أنا وين بدي ضيعها؟ ما بضيعها، حطيتها جنب راسي ناح الكومودينا، هيك لزقتها قدام خلقتي، وبيقولوا لي ليش بتسكري على كل شيء؟ طبعا بدي سكر، لك قصقصة ورقة عليها رقم، ما سكرت عليها دغري انسرقت. إذا قلنا اشترينا بيت بمشروع دمر قدام أبو حازم، إله تراس بشغلة 4 ملايين. شو تراس عجوة؟ تراس، تراس يعني بيترس لحاله. قولي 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 قولي. يلا عجوة كفي. قديش بضل معنا؟ 10 ناقص 1 قديش؟ 9. 9 يعني بزيد معنا 3، 9 لك ناقص حبيبتي هلا رح تحسبيهم واحد واحد، خلص واضحة. 10 ناقص 4 بضل معنا 6. 6 مليون. 6 مليون، وبنشتري لنا سيارة لانسر بمليونين لونها خمري مثل تبعها. مدير تصوير؟ ايه، وبنركب لها زمور، زمور دوتش مثل تبع ابو صبحي مدير الانتاج. ايه مشان الدوبلة. قديش بضل معنا؟ 6 ناقص 1. لك رجعنا نحسب واحد واحد، خلص واضحة الشغلة. 6 ناقص 2 زاد معنا 4 ملايين. ايه، وانا عجوة ما بدك تشتري لي سيارة؟ بشتري لك بيك اب من هدول الطالعين القطشيات بشغلة 180 ألف ليرة. ليش بيك اب عجوة؟ أنا بدي سيارة مثل العالم. اوهو علينا حبيبتي، كل اللي زاد معنا 4 ملايين ليرة رح تبعزقيهم على الفاضي. وشو بدك تعمل فيهم كلياتهم عجوة كان؟ بدي أعمل فيهم مشروع تجاري. ليه؟ أنا اللي حلمت بالأرقام، يعني أنا اللي لازم أستفيد أكثر شيء. لك يا حبيبتي يا روحي يا مدعبلة أنت، شو أنا وشو أنت؟ أصلاً أنا إذا اشتريت سيارة مين راح ركب قدامي غيرك أنت؟ ما دخلني، أنا مو مستعدة أضل طول النهار بالبيك اب يا بينما ترجع حضرتك من الشغل يا كان. لا إن شاء الله بدك تروح وتجي على كيفك، يعني بدك تفلتي ولا إيه؟ مفكرة إذا بصير معنا مصاري بتفلتي؟ يا كان شو بدي ضل بالبيت قاعدة طول النهار يا حالي، أنا ما بعرف حدا، لازم روح يا هون يا هون يا هون، يعني ما بعرف حدا بمشروع دم. خلص خلص، إذا زاد معي مصاري بشتري لك، احسبي معي. إيه يلا هات. إذا قلنا بنشتري مشغل خياطة بشغلة مليون، مليون ونص، قديش بصفي معنا؟ 4 ناقص 1. ايه علينا، رجعت للواحد وللنص واحد، شغلة واضحة مثل عين الشمس. 4 ملايين، اشترينا منه مشغل خياطة بمليون ونص، بيزيد معنا 2.5 مليون. لك عجوة، امبارح كنت مخك مصطوم بالحساب، شو صار من امبارح لليوم؟ أنا مخي بحياته ما كان مصطوم، بس ماني مستعد شغله مشان 10 ليرات و20 ليرة. أنا مخي بتلاقيه انفتح فتح، صار بيستوعب كل شيء لما بيسمع بال10 ملايين، بيفتح فتح. قولي قولي. كملي ماما، في عندك رزقة كبيرة، بس في بده يسرقها ويطير. مرحبا. هدى السل، أهلين بالبو. طمني، قمحة ولا شعيرة؟ المطعم مسكر وما فيه حدا، وريبال مو هنيك. عم بدور بده يشتري ورقة يا نصيب. متوقع شيء من الكل إلا منه. ليش يا عادي؟ الثروة والربح السريع بدوروا أكبر راس، مو بس راس ريبال. لك حاج بقى، شو بده هو بالمصاري؟ ليش لازمينه؟ يوه يا أمي، مثل ما بدك بده، شلون شو لازمينه يعني؟ هو ما عنده أولاد، أنا عندي 3 حريمات برقبتي يا طعمة. الحريمات اليتامى مرت عمي كل وحدة عندها جوز بطول الحيط، ما تحط لي اياهم حجة. ليش أنا إذا جوزته بطل اسال عنهم يعني؟ حملهم ما رح ينزاح عن ظهري طول ما انا عايشه، هو لا ولد ولا تلات. يعني اذا ما في لا ولد ولا تلات مرت عمي ما بيحق له ينبسط شوي؟ يا نبيل هو شو ناقصه؟ اكل عم ياكل، شرب عم يشرب، نوم عم ينام، وعنده مرة كريمة، شو بده اكثر من هيك بسط؟ مرت عمي بدك مني شيء؟ انا بدي اروح على شغلي. وانا كمان. لا بدكم تتركوني لحالي؟ امي دائما نتركك لحالك، مين رح ياكلك يعني؟ نبيل ما بدك تجيب لي الورقة من ريبارو؟ لكن مرت عمي انا الشغلة كلها مو قبضانه، بدك يعني اترك شغلي وروح دور لك على ريبارو؟ شو هالشغلة هي؟ وانتي ميسون؟ انا ماما بدي فوت كمل لبسي، وراي مرضى ما بقدر اتركهم. لا اتركيهم ارحم لهم. لا امي ما تحكي معي هيك، انا مو مثل ما عرفتيني سابقا، انا تغيرت كثير، تعلمت بالعالم. فيش تروحي يا ماشي ماشي حبيبتي، قديش بصفي معنا؟ ما بعرف عجوة، احسبها انت، انا ما تطورت مثلها. يا حبيبتي واضحة، مليون راح منهم 175 ألف، بضل 825 ألف، إيه ما بيشتروا لك بيك. شلون ما بيشتروا لي؟ هلا قلت حقه 180 ألف. لك فهمان عليك يا حبيبتي، بس أنا لازم يضل معي سيولة، ما بدي فضي حالي، عندي أجور عمال، عندي رواتب، عندي نفقات أنا. نفقات إيش عجوة؟ لك يا حبيبتي يا روحي، افترضي إنه لزمني إنه وقع رخصة من شي مسؤول، لك ما بدي أعزمه عزيمة، ما بدي أهديه هدية. يعني قديش بدها تكلف العزيمة؟ شقت حالها شقت حالها شقت حالها 5000 ورقة. لك يا حبيبتي هدول أقل شيء أقل شيء عزايمهم شغلة 100,000 ورقة، بعدين أنا بدي أعزمه لحاله؟ يا كم مين بدك تعزم معه؟ بدي أعزم معه كل الحاشية تبعه، أصلا بيسترجي يجي لحاله؟ إيه، ومين بده يخاف؟ يا كان إجا هو بده يجي حاله. لك يا حاجة تدعبلي مخك بقى، ما بيصير يجي لحاله، إذا ما جاب الكل معه وورطهم بخاف يسلقوه تقرير يجيبوا أجله، كل رؤساء الأقسام والمدراء لازم يجوا. ماشي، خلينا نحسب إنك حطيت على العزيمة 200,000 ورقة، بيزيد معك بلاوي عجوة. لك ليش مسؤول واحد أنا بدي أعزم؟ كل رخصة بدها عزيمة وبدها برطيط، ومو لواحد لوحده، للكل، يعني من الباب للبحرة. ايوه ايوه، اهلا امي فوتي. ما بدي فوتي على قطاتكم، بدكم عزيمة لحتى تجوا تفطروا عندي انتم. لا شكرا مرت عمي، شكرا كثير الك، ريحي لي حالك، مو جاي على بالي. ليش مستحي مني ولا؟ لا مو مستحي منك، بس ما بدنا من نية حدا. هلا الفطور صار فيه مني. خلاص مرت عمي قلنا لك ما بدنا نفطر. ايه ماشي، مثل ما بدكم تصطفلوا، انتم حرين، شو بدي اغصبكم انا؟ ايه صحيح هيفا، شو صار مشان الرقمين؟ الرقمين قلنا مرت عمي. شو يعني؟ بلا ضمانات ما منبق ولا رقم. ضمانات ايش؟ حصتنا بالجائزة امي يا كان. أنا كنت ناوية أوزع مليون مليون على بناتي وصهورتي بدون ما تحكي. هيفاء غير بناتك التنتين وأنا غير صهورتك اثنين. أنا ما بميز بيناتكم، الكل أولادي. لا ميزي، نحن شركة، هدنك ما لهم علاقة بنوم. عال والله، هذا اللي كان ناقصنا، بدك تشاركني برزقي؟ رزقك 20 مليون، أنا ما بدي منهم شيء، حقي أنا بس 10 ملايين. يا كان من وين لوين حقك؟ شلون صاروا حقك؟ امي انا حلمت بتلت الرقم. خلاص انا موافقة، هاتوا بقى الرقمين حتى. لا لا، ما حذرتي بنوب يا مرت عمي، ما حذرتي بنوب بنوب بنوب، نحن ما بنشتري سمك بالنبو يعني بالبحر، بركي اعطيناك الرقمين واكلتي علينا الخمستين يعني ال10 ملايين، بدنا ضمانة. خلاص وعد شرف. وعد شرف؟ الشرف والمصاري ما بيجتمعوا مع بعض مرت عمي، بعدين شو بيضيرك اذا كتبتي على حالك سند امانه ب10 ملايين؟ بتعطينا المصاري بتاخدي السند. بركي خسرت البطاقة. من شقة. أنا ما بشتري كمان سمك بالبحر، بركي ما شقيته. مرت عمي وعد شرف. وعد الشرف بيعطوه عالم في عندهم شرف، مو مثل حكايتك. ايه ليه امي؟ عجوة بيوزع شرف على كل البلد. يا كان يعطيني الرقمين خلصيني، لك أنا حماته صبري بصبر أمه لازم يثق فيني. مرت عمي درملي، احلقي من هون يلا درملي. الدرمة لعينك والتور الثانية عليك. الأولاني سرقني والثاني تخلى عني والثالث بده ينزل شريك برزقي. الغريب ولا القريب يا صحيح، مثل ما بيقولوا الأقارب عقارب. صباح الخير عفراء. صباح النور ابو غصن، الك ولا للديب؟ عيب تسألي هالسؤال، انا ما بيسأل هيك سؤال، خسى الديب. فوت. روح يا ابو غصن، انا قبل شوي قلت له لنبي الك ولا للديب؟ قال لي خسى الديب، طلع لا خسى ولا بطيخ بس مين؟ لا يا عفراء لا تحكي معي هيك حكي، بزعل منك. هلا انا ونبيل بتحطينا بفرد مرتبه؟ نبيل ولد. اقعد اقعد ابو غصن. يا عيون ابو غصن. ريبال سرقني. هلا بمشي لك بدعوى الطلاق، بعرف محامي ما في دعوى الطلاق استلمها مربحة. لك ما بدي طلق، بدي ترجع لي المسروقات. ما بيأسروا الشغلتين على بعض، بنفتح محضر تحقيق وبنمشي بدعوة الطلاق. ما بدي طلق يا اخي، ليش دعوة الطلاق؟ بدك تخليه بعد ما سرقك؟ لك شو بدي اعمل؟ ما بدي ضل عم بدل جواز انا. وشو المانع طالما الاستبنة جاهزة؟ خايفة بدل دولاب منفس بدولاب عالجنط ابو غصن، بلاها هالشغلة. لا يا عفرة، يعني انا عجان؟ لك مين جاب سيرتك انت؟ خلينا بموضوعنا، بتهمني انا السرقة هلا. هاتي ورقة. ليش الورقة؟ بدي ابرق لتوفيق. امسك ابو غصن. هاتي لشوف. لإلقاء القبض على ريبال ويحة وإحضاره إلى مكان الجريمة بيت مطلقته عفراء البرعوط. زوجته. زوجته بطيخته، المهم لا تزعلي، امسكي لشوف، لفيها ببحصة وزتيها على المغفر. ليش ما تزتها انت من ايدك احلى يا كحلة؟ انا ما بعرف تلفن بالنقيفة عفراء، بعدين سمتي مو مدوزن مثل سمتك، بخاف تطلع النمرة غلط وقوم تسند على شي راس واحد اصلع. بيقوم بيخشى من الضحك. قولي قولي لك لك يا اخي فهمني، انا شو عملت بالاول؟ فهمني. ما بعرف جريمة ما جريمة، هلا بتعرف. قولي حفرت لي بطني، بطني حفرته بكتفك، نزلني لك يا اخي. قولي اي وسع افتحي طيب. برافو عليك توفيق. قولي قولي. تفضل. تفضل سيدي استلم. يسلموا ايديك يا توفيق. سيدي انا بقدر افهم شو التهمة تبعي؟ حقك، انت متهم بسرقة. سرقة ايش؟ صحيح ما قلتي لي عفرة شو سرق؟ ورقة مكتوب عليها ارقام، اوعى تقول انك ما سرقت لانه ما حدا غيرك فات على الغرفة. انا بدك مني شيء سيدي؟ لا يعطيك العافية يا توفيق، مع السلامة. ايه سيد ويحان، احكي لي هلا كيف حدثت السرقة؟ بشبابي ما سرقت شيء. توفيق توفيق. نعم مدام. ليش كنت اخذها يا ريبال؟ والله ما بعرف، ارقام ما ارقام. تعي حبيبتي، تعي فوتي، ثاني مرة مشان إذا قلت لك شغلة تصدقيني، ما قلت لك مشان الجائزة الكبرى؟ أنا خايفة نطلع إيد من ورا وإيد من قدام، كل ما الشغلة عم تكبر عجوة. وأنا نفس الشيء. عجوة، شو رأيك نروح عند أمي نشوف شو القصة ونعطيها الرقمين؟ لا لا لا، طالما الرقمين معنا معناتها معنا ضمانات، راحوا الرقمين طلعنا بزمة. أنا مو حرامي، شو مصلحتي أسرق؟ الورقة كانت على الكومودينا جنب راسي، وين بدها تروح يعني؟ ما في غيرك فات على الغرفة. طبعا سارة مبينة، وين بدها تروح يعني؟ هلا بس فهموني، ارقام ايش على الورقة؟ لك شو فرقت معك انت الارقام؟ خلص الورقة خليه يرجع لي اياها ونقطة انتهى. فرقت كثير عفورة، إذا رقم حساب بالبنك بقدر افتح محضر، إذا رقم تليفون ما بقدر. عليها رقم ورقة اليانصيب يلي بتربح 30 مليون، حلمت فيهم أنا بالليل. هلا جايبيني لهون مشان هالمسخرة؟ لك ليش مسخرة أبو غصن؟ الورقة انسرقت، حقي طالب فيها ولا لا؟ شو بدي اكتب بالمحضر أنا؟ سرق لها أرقام جاءتها بالحلم مشان يصير مسخرة بالسلك؟ شو بيعرفني اسمع على الحكي؟ أبو غصن ما بدها محضر الشغلة، ما بدها محضر، أنا طلبتك بصفتك الشخصية غير الرسمية، رجع لي الورقة كتر الله خيرك. إذا هيك اختلف الأمر، بصفتي الشخصية بدعوستك ريبال دعوسة لحتى شو خفتي عليه؟ طعشتي ايدي، طعشتي ايدي، شو بصير اياها؟ اي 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 مو جوزي، شلون ما بتخاف عليه؟ عم تقبرني يكسر ايدها. شايف لك مالي لزوم انا بقى. لا انت ابو غصن الك لزوم، روح احكي لنا مع عجاج. وشو بدي احكي معه؟ الارقام شياتنا ناقصين رقمين، هنن عند عجاج، اقنعه يعطينا اياهم. واذا ما اقتنع رح دقه، لا تقولي لي لتدقه. ايه عجاج دقه، بس ريبالو لا تدقه. بتحبيني عفوا؟ ما بكرهها. يعني ما بتحبيني؟ هي هي علينا البال، بتعرفني بستحي، لا تحرجني، يعني معناتها بحبك أنا. لك ليش قلتي إنه أنا سرقت؟ لأنك سرقت. ليش سرقت؟ تناوة نفس، لأنه قلت لحالي يعني بكرة بس يصير معك 30 مليون ليرة بدك تكبي لي مي باردة. ما فكرت إني أنا فعلا رح أكب لك مي باردة لأنك سرقت؟ لا، وقت بيصير أنا معي 30 مليون ليرة بدي أكبر بعينك كثير. حقي سيدي، حقي، مرتي حلمت بالرقم، ليش تعطيها انت برا؟ ليك عجاج، عندي 10 دعاوي سرقة، بخليك تروح على التعريف 10 مرات. ليش سيدي؟ انت طول عمرك بتقول عن حالك رجل قانون وابن سلك، بس حكيك هلا في ازدواجية، يعني مو حكي ابن سلك. ايه لانه بين حالنا ومانا راح تروح علينا الجائزة الكبرى. ليش انت شو دخلك سيدي؟ يعني قصدي شو دخلك، شو ربحان من الموضوع؟ اذا ربحتوا 30 مليون بيطلع لي 30,000 اجار تعبي، بدي شيل الواحد توتيا وبدي الصب المطبخ باطون، ولا انا كخ يعني. خلي لي انا هالشبوبيه ما احلاها. دخيل الشحارير، شو هالحنجره هي رح تجنني انت. بتعرفي عفورة؟ حلوة. انا لقطة. ايه بعرف، مقدرة هالشي انا، ليش مو مقدرته؟ خو تقبرني شراب. شراب يا روحي شراب. شو كم غلوة مغلية هي عفورة؟ لا ريبة، شو هالسؤال هان؟ انت بتعرف انه اول غلوة بتكون الك على طول. لك ليش هيك سايطة؟ ما بدي يرتفع ضغطك، مو ابن 25 انت. عفورة؟ نعم روحي. بتصدقي اذا قلت لك؟ قول انت، لشوف بقى بصدق ولا ما بصدق، بس انت قول. انا بعد ما سرقت الورقة عضيت اصابعي ندامة. ما صار شيء، رجعها. طبعا بدي ارجع لك اياها عفورة، بس عم بستنى نديم ليرجع من شغله، لانه هو ما بيحب حدا يروح لعنده على الشغل بنوم. شو خصه نديم؟ حطيتها بظرف وحطيتها امانة عنده. الله لا يوفقك، لك بركي ضيعها نديم. عم بقول لك حطيتها امانة عنده وقلت له هي نمرة يا نصيب، عطي بالك عليها. قوم قوم تلفن له، قل له حماتك عاوزتك ضروري، قوم قوم تلفن له. طيب انا عندي اقتراح، خلينا نحل الامر وديا. شلون عمي ابو غصان؟ انت اعطيها رقمك وهي بتعطيك رقمها. ومين بده يشتري البطاقة؟ انتوا الاثنين دوروا. وبركة عن مرت عمي لقت البطاقة وما اعترفت. ما بتقدر، لانه اللي بده يربح الجائزة راح ينعرف اسمه. وبركة عطت البطاقة لشخص يستلمها وتتسجل باسمه. مستحيل عجوة، امي لسه ما ربحت وما عم بتأمن تعطي الرقم، شلون بدها تأمن على البطاقة وهي عرفانة انه ربحانة؟ صحيح شلون؟ الرئيس كلام. شو لقيته؟ لقيته، قال ما له فاضي. قلت له ضروري ضروري. قلت له ضروري ضروري ضروري، قال لي ماني فاضي، حتى بعد الدوام ماني فاضي. العمى بعيونه العمى. لقيت لك حل مع عجاج. اتركني هلا من عجاج، عاوزتك بشغله اهم بكثير كثير. الك ولا للدين؟ طبعا الي خسدي. بدي نديم حيا او ميتا. اعطيني ورقة حتى ابرك لتوفيق وروحي انت لعند عجاج. ريبال اعطيه ورقة وقلم اوام، انا دقيقتين ما بتاخر. خلص بدي اسقف له البيت، اول مرة بشفق على شرطي ما بخاف منه. ريحه امك. ايوه ايوه ايوه. اهلا امي فوتي. يا لا اطال، قال ابو غصن لقالي حل مع عجاج، شو هو يا ترى؟ امي كل واحد بيعطي الرقم يلي معه يا الثاني وبنروح كلياتنا مع بعض بندور سوا. مو مشكلة، أنا ما عندي مانع، أنا معي 4 5. ونحن 5. مستحيل، عمرك سمعت في ورقة آخرة بيربح 5؟ مثل ما زبطت 4 5 نحن كمان زبطناها 5. شو بدك تضحكي علينا أنت أمي؟ قولي لك رقم معقول، شو 4 5؟ شو علبة بسكوت هي؟ طيب ماشي، أنا 4 و5. ونحن 4 و5. إيه عجاج شو ما حكيت تحكي مثلي؟ لأنك عم تستحوكي مرت عمي، ما عم تحكي الصدق. طيب خلص رح أقول لك الحقيقة. من الأول احلبي معنا صافي أمي، عجاج بيحلب معك صافي يكا. الورقة سرقة ريبال، أنا نسيانة الرقم نسيته، بس بعد شوي رح يجيني. معناتها بس يجي الرقم نحكي. ولي طاط، نحن رقمنا معنا. ليش وين الرقم أمي حتى يروح ويجي؟ ما دخلك أنت. كل صاروا يفهموا بال business على دوري. توفيق خلص نزلني من فوق، توفيق لك خلعتني رقبتي وكتفي. مشان ما تهرب، ما بدي اضطر اوسك. طيب توفيق ما عرفت لي شو القصة؟ ما بعرف، ارقام بقى ارقام. ارقام. مرت عمي. اخ عجايبه حيا، تعال تفضل فوت. مرت عمي طيب شو المشكلة؟ شحطني توفيق من نص المكتب من فوق، شو كاني كاتل كتيل. فوت كاتل كتيل. مرحبا عجاج. شو بدك؟ خير، شو القصة؟ ما في غير توفيق شاحط كم دقيقة واحد، أنا جيت من ورا مشان ما حدا يشوفني. جيت من ورا، جيت من قدام، أنا مالي علاقة. يمكن ها شغلة أرقام ما أرقام هيك شيء يعني. أرقام إيش؟ فوتي لجوا، فوتي. شو بعرفنا نحن؟ يا ترى أرقام إيش؟ لازم أعرف. يا عمي يا جماعة، الورقة بالحفظ والصون مثل ما أعطيتني إياها بالظرف لساتها بالظرف. لك نحن مقوص ما بدنا إياها بالظرف، نحن بدنا الرقم مشان ندور على النمرة. إيه أنا ونزيهة كمان متفقين نروح ندور على النمرة بعد الدوام. لك شو دخلكم أنتوا النمرة إلنا؟ مرت عمي أنت شو بدك بالمصاري؟ بيوت عندك 3 ومصاري عندك حساب طويل عريض بالبنك. أنا عندي حساب، من اللي الحساب أنا؟ مرت عمي كل الناس بتعرف إنه عندك حساب أخضر ببيروت. لك أخي عندها حساب بدها تفتح حساب ثاني، أنت شو دخلها؟ الله يزيدها، احنا ما عم نقول شيء، بس نحن كمان بدنا ترك توفيق، خليني احكي، احنا كمان بدنا نعيش حياتنا، ليه بدنا نستنى يعني؟ شبك ابو غصن، احكي لك كلمة لسه من راس لراس. شوف يا نادين، انت رئيس قلم وبتفهم، الست عفرة هي اللي حلمت بالرقم، يعني الرقم من حقها، بقى على اي اساس انت بتجي على بارد المستريح وبتسطيلها على حلمها؟ بعدين انا ما اعطيته اياها، انا حطيتها عنده امانة. إيه بلا امانة بلا بطيخ، اللي بيحكي بالسرقة ما بيحكي بالأمانة. أيوة يعني بتعترف إنها مسروقة سرقة؟ إيه طبعا، ريبال سرقها سرقة. شاهد لك توفيق؟ شاهد سيدي، شاهد. شاهد ريبالو؟ لك هل سيدنا أنا شاهد. هي 2 شهود، هلا بقدر دخلك على الحبس لحيازة مسروقات. ورقة سيدي، نتفة ورقة بتعتبرها مسروقات؟ حتى ولو كانت خيط وبهم أمره صاحبه تعتبر مسروقات. بقى شو اقلي؟ الورقة مو معي، بعدين الورقة مع مرتي نزيهة. أبو غصن، خلي توفيق يجيب نزيهة. توفيق. نعم سيدي. جيب نزيهة ولا؟ حاضر سيدي. جيبها. شو قلتي لي صار معك مع عجاج؟ ان شاء الله مشي الحال. ما مشي الحال حنتا. خير توفيق، شو في؟ شو بعرفني؟ ظرف ما ظرف. ظرف شو؟ في ورقة ما ورقة. ورقة شو؟ شو بعرفني أنا عليها أرقام ما أرقام. أرقام شو؟ شو بعرفني؟ يا نصيب ما يا نصيب. يا نصيب شو؟ على الحل المتعفرة فيهم امبارح بالليل. ايه. وسجلتهم على ورقة. ايه. وسرقهم ريبال. ايه. وحطهم عند نديم. ايه. واعطاهم نديم لنزيهة. ايه. وانا رايح اجيب نزيهة. من المدرسة؟ من المدرسة. لكان من وين؟ يسلموا ايديك، يسلموا ايديك. منقي لي ابعد طريق عن المدرسة ورايح فيه، من هون اقرب يا فهيم. إذا مو بالمنيح بالقبيح بده يحكي الرقمين وإجره فوق راسه، راح نضيع بين حالنا ومانا وتطير علينا البطاقة. دقي يلا. ايوه ايوه. اهلا وسهلا. اهلا امي. جوا تفضلوا فوتوا. تفضلي. ولا عجاج، انت بتحكي من لسانك ولا من بلا ما نحكي اياه، صاير كلامك مثل كمان بلا ما نحكي اياه. لك مو قبل شوي اتفقنا؟ لك ونحن كمان بلا ما نحكيها، اتفقنا كل واحد يقول رقمه، ما قلت لي. قلت لا. لك ما قلت لي الرقم الصحيح. لك شو بيعرفك انت الصحيح من اللي مو صحيح؟ شفتوا الارقام بنومك شيء انت؟ عجاج، لا تخلي غضبي يطلع عليك، انت بتعرفني بس اغضب. خلص عمي ابو غصن، خلص امي انا رح اقول لك الرقم. وليه فيفا يخرب بيتك شو شكلك؟ شو الرقم الصحيح؟ شوف اذا بتحكي بطلقك. عجوة خليني فهمك، خليني. لا تفهميني ولا شيء، عم اقول لك بطلقك. لا تردي عليه، احكي. ما بقدر امي، عم اقول لك طالع. بجيب لك 10 بداله، نقي اللي بيعجبك انت. ليه امي؟ جوزي ما بطلب 100 مو ب10. بعد ما اربح النمرة بده يبوس صرمايتك لترضي عليه. لا امي، انا بدي جوزي يضل مرفوع الراس، ما بدي يبوس صرماية حدا. شو هاد لك؟ الله بحييكي، الله بحييني لفظك. شو هاد مرت عمي؟ نعم. هيك بطن حمل هيك وحدة بيستاهل الرقم. احفظي الرقم 29. عجوان! 29 29. بقول لك شو اشتغلت بالناس؟ شغل اليوم. مرحبا. اهلين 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 امه. سلمي على البابا. ايه يلا حبيبتي على البيت، على البيت. طربوش راجع ومقفول. اهلين مرت عمي، اهلين ابو غصن. ان شاء الله ما في شيء. لا لا ما في شيء، بس عجاج معصلج على رقمين بده يشاركني بنمرتي بالزور. حقه امي، مرته اللي حلمت بالرقمين. لك حاجة بقى، لسه بيقولوا لي مرته مرته مرته، مو بنتي، دمي بعروقها ماشي، إذا طلقها أنا ما بتخلى عنها. تعوا فوتوا. لك انا بدي حرق، بدي حرق، مو بمازوت، بدي حرق ببنزين. انا لك لازم يربطوني بكيس خيش ويعلقوا لي حجر ويزتوني بالمحيط الاطلسي. لك انا ماني بشري بنوب. حاجة عجوة حبيبي، بعمرك لا تندم على شيء عملته. اخ اخ، حاسس بالندم. لك لما كان معنا الرقمين ما كان لازم اتورط انا، كان لنا قدر وقيمه، بس لما راحوا الرقمين صرنا ما بنسوى فرنك. لا تندم حبيبي، انت على القليلة وقفت وقفه رجال. انت لك انا مالي رجال بنوب. بعدين حبيبتي لازم تفهمي، لما الواحد بيكون معه ملايين ما لازم يكون رجال بنوب. انا مالي رجال. يا كان شو لازم يكون؟ وحش؟ لا، لازم يكون بني ادم. ليش الرجال مو بني ادم عجوة؟ لا حبيبتي، البني ادم الله ميزة بالعقل. الرجال بس يكون رجال ما بيكون في جنس العقل، بيكون يعني بتحسيه راس طرش. انا راس طرش انا. يا عيب الشوم عليك يا نديم، انا توقعت كل الجاهلين يامنوا الا انت المتعلم واللي معتبر لي حالك محسوب على المثقفين. لك انا شو خسران يا عديل؟ اذا ما ربحت بتكون ما ربحت، واذا ربحت بنكون ما طلعنا بسواد الوجه. نفس فكرتي. بعدين في شيء اسمه تخاطر بالعلم، telepathy، وبيجوز تكون ظاهرة من هالنوع. التخاطر بين اثنين بزمن واحد بالمضارع، ما بين المستقبل والمضارع. الانسان بيتخاطر مع واحد موجود، مو مع واحد لساته مو موجود. ايه قوم تخاطر على غرفتك رملان، يا شوف بكره وقت تربح العمر تبيها نصيب شيء شو بدك تحكي. يا قومي ميسون، قومي حقينا على غرفتك. قومي افتحي ميسون. ايه وجع. شو عملت امي؟ صار لي زمان ما قلتها. لا تخلصني، نزلني، ما قالوا لك شو قصتك؟ ليش هيك حاملني؟ شو بعرفني ورقة ما ورقة؟ ميسون ميسون فوتوا فوتوا نزليني. يا عيب شو؟ لكن نزيهة كمان انت طلعوكي لفوق؟ هيك نزلني. نزل نزل. خير ان شاء الله، ليش جبتوني شحطة من المدرسة لهون؟ نزيهة وين الظرف اللي اعطيتك اياه؟ مو انت بعت ابو شهاب لياخده؟ لا، ليش حتى ابعث ابو شهاب؟ شو بيعرفني انا؟ اجى لعندي على المدرسة قال لي اعطيني الظرف، قال انت بعته. يا حبيبي هذا اللي كان ناقصنا، ومنين عرف ابو شهاب بالقصة؟ منين دري؟ مثل عادته بيكون تنصت علينا من شيء الصبح. توفيق. نعم سيدي. ابو شهاب. حاضر سيدي. بدي اسلخ جلده. حاضر سيدي. جيبوا له، جيبوه. ماشي، حقك الطبيعي ما تقتنع بالشغله، بس ما بصير تاخذ مني موقف، قناعتي هي. انا اخذت لك موقف لانك واحد متعلم. انا بجيب لك 100 حادثه من هالنوع مو مكتشفها العلم، بس صايرة، وهي بسموها ظواهر مدهشه. بتطلع بالراديو احيانا. حكي فاضي، كل شغله حتى لو في لها اساس علمي ما بصير صدقها قبل ما نوجدها دليل، قبل ما تصير شغله معروفة. مو بهمه. برافو عليك. وما بيصير كمان ننكرها اذا ما كان في دليل للانكار. بس في دليل على انه التكهن بالمستقبل ممكن. انت ما قريت عن نوستراداموس متوقع كل شيء بالحرف؟ لا بالحرف ولا شيء، كله رموز، كله رموز، كل واحد يفسرها على كيفه. لا مو على كيفه. لا على كيفه. لا مو على كيفه. على كيفه. لا مو على كيفه. نرجع لكم بعد الفاصل. لك عم تحسبي حالك عم تغلي مي، احسبي حساب، أنا شاي ما عندي. أمي عاملة حسابي، جايبة معي تلقيمة. أمي بدي أقول لك شغلة. قولي. قد ايه بدك تعطينا مصاري؟ قديش بدي أعطيكم؟ يعني كل واحد مليون مليون، و3 ملايين بدي أعطيهم للفقراء والمساكين، و20 مليون بدي أتركهم مشان مشي أموري فيهم. كثير منيح، نحن فقراء ومساكين، وزعي 3 ملايين علينا. بعد ما تاخذوا المليونين بتبطلوا تصيروا فقراء ومساكين. أمي الله يوفقك، بحبحينا إياهم شوي، خلينا نشتري بيت وسيارة. لا ايش سيارة؟ بدي جاكر المديرة، خليني اروح كل يوم على المدرسة بالسيارة. بدك تروحي قتل مشان تجاكري المديرة، بدك تحطي كذا 100,000 ليرة، دبة انت دبة. توفيق، لك لك نزلني. ما بنزلك. لك توفيق، ما بنزلك غير عند ابو غصن. لك صدري طلع عليك. ما بنزلك. استلم سيدي. خير سيدي، ليش قبضتوا علي؟ ابو شهاب، في 100 سبب وسبب حتى اسلخ جلدك انا، لا تحجني استخدم ولا واحد منهم. يا يا عيب الشوم عليك، لك شلون بتقول انه نديم بعتك على المدرسة؟ ما عيب عليك تكذب، صرت فوق ال60. ها ابو شهاب، شو حملوك لفوق وجابوك؟ هلا كل الشغلة مشان هالظرف؟ يعني ما بتعرف شو في بالظرف؟ ما هذا هو الظرف، تفضل. مو هي هي الورقة اللي كانت بالظرف. الظاهر رح اسلخ جلدك انا ويا ابو شهاب. عفوا، الظاهر وعاني من الظرف بجيبتي. من الظرف بجيبتك؟ ايوه هي هي الورقة. لك شو ايوه ما ايوه نزيهة، مو هاي الورقة اللي حطيتها بالظرف. لكن اني ورقة؟ ورقتي مسطرة مو بيضة. ايوه بعت لي حمى تذكرت، هي هي. ها هاي هي الورقة اللي حطيتها بالظرف مسطرة. لك شو هي؟ مو هي عم تكذب علينا؟ الورقة اللي أنا حطيتها بالظرف كان عليها نقشة. هي والله صحيح، امسك عمي ريبان، هاي منقوشة. ها اها ايه هاي هي، امسكي عفورة. لك شو امسكي ما امسكي؟ أنا الرقم مسجلته على قصقصة جريدة، هي ورقة رسائل تبع المحبين. ها ايوه ايوه على جريدة، ايوه. ها لك لك وين الجيبة مبخوشة وعاني نازلة على القانية بالجرابة. ايوه. ايه هي. عجوة حبيبي طول بالك، الله يخليك، الله يخليك هدي حالك. شو هدي حالي؟ انت ما بدك مصاري، انا بدي مصاري، انا ما بينلعب علي، انا ظهري خشن. بعدين بعدين لك يلعن ابو المصاري، ما مصاري. بعدين بعدين هيك وين السكاكين؟ لا وين السكينة؟ لا انا واحد واحد واحد. مصاري مصاري بدي مصاري بدي مصاري. بعدين بعدين مصاري. عجوة طول بالك. ولك ربا خليتني ابعت توفيق جرجر كل هالبشر وطلعت قصوصة هالجريدة بجراباتك، حسابك عندي. بدي الارقام يا مشرف، بدي الارقام. لا دمي مو للشرب، جاي على بالك بجيب لك بيك سايق، روح عني. شو عم تمسخري؟ ايه عم تمسخر ولا؟ في جيبوا جيبوا توفيق. ايه روح خذه خذه. ولي قتلته قتلته. لك لا قتلوا ولا في شيء ولا داروا، قوموا لأحسن ما دعوا سيارة. بقوم بس ما بتدقرني، أنا مواطن وإلي حقوق وبدوخ. سيدي اقرا علي حقوق. خلاص ولا أحسن ما كومك جنبه، كومك جنبه. لا سيدي مرت عمي هالمرة الشغلة مرت على خير، بس بعد شوي رح تصير عن جد مرت عمي، رح تصير عن جد. وأنا شو دخلني؟ لأنك بدك تستأصلي بالثروة. نحن ثلاثة أسرتك وهدول ثلاثة بناتك، ولك نحن شباب وما معنا، بدل ما تشرحينا لازم تعطينا. عجاج ما جن من فراغ، ما جن من فراغ. مو على أساس مو مقتنع أنت؟ مقتنع، بس عامل حالي مو مقتنع مشان مزل حالي قدامك، وما رح زل لأني مو مقتنع. لا تؤاخذيني عفرة، صهرك معه حق، لازم تتوزع المصاري على كل الموجودين هون وبالتساوي. مو كل الموجودين لهم علاقة بالموضوع. توفيق. نعم سيدي. انصرف. أبو شهاب. نعم. انقلع. شكرا. هي قلعت لك الغرباء. وانت كمان ابو غصن شو دخلك بالجائزة؟ بدي شيل الواحد توتي عفرة وصب سقف المطبخ باطون، ما بدي اكثر من هيك. امي شو امي؟ إذا جنوا أهلك عقلك ما بيهديكي، خلونا ندور على النمرة المطلوبة، سجلوا الرقم اللي هو 719. هلا كل واحد مننا بيستلم شارع وبتفقد كل بياعين اليانصيب حتى نشوف الرقم المطلوب. ليش؟ أنا بتصل وبسأل وين وبأي محافظة رح تنباع النمرة. إيه وليش بيعرفوا؟ طبعا كل سلسلة أرقام بتروح على محافظة. 729 729 تعال بالبول اتصل، تعال. الو مرحبا، معرض دمشق الدولي. والله ممكن نعرف البطاقة ذات الرقم؟ لحظة، مرت عمي قديش الرقم؟ 729. ذات الرقم 729، ممكن نعرف وين مباعة؟ شلون ما في رقم؟ شلون ارقام خماسية؟ ما طول عمره سحب راس السنة ارقام سداسية. شو هالحكي؟ ليش اليوم قديش بالشهر؟ طيب طيب شكرا، يعطيك العافية. لك شو؟ شو؟ اللي بده يلحق الخزعبلات يا ما رح ياكل كمام. شعلوا التلفزيون المساء، مو ضروري توفروا كهرباء. ليش شو صار عديل؟ السحب صار من يومين ب5 الشهر، تبقوا خلي الالهام تبعكم يجي قبل السحب مو بعده.